السلام عليكم حبابي حباباتي، اطلعوا طلعنا live. حبيت نهضر في واحد الموضوع. كما تعرفوني انا ما نحملش النفاق، وديما نديفوندي على الحق، والمنافقين ما نحملهمش يطلعوا لي حتى لهنا. سمير سلام، عبدو سلام، ما طلعوا ال live. خالد خالي كالي سلام. باح حنبداو في واحد الموضوع. يا اخي تعرفوا فاطمة السويد، bon انا قلت لكم هذيك المرة هي مراة منافقه، وانتم ما تقبلوش، بصح دبروسكم تحبوا تقبلوا ولا ما تقبلوش. est-ce que تشوفوا فيها مليح؟ non تسمعوا فيها مليح comme ça باش ما نعاودش ال live et tout. C'est bon قولوا لي الا كنت تسمعوا فيها مليح تشوفوا فيها مليح. ما كانش الظلمة نشوف فيها مظلمة، pourtant j'ai mis la lampe. قولوا لي باش. السلام عليكم الكل. ها قبل ما نبدا ايه راح انت تحلهولي، انت تحليهولي محلول ça fait longtemps. ما علينا، خلينا من الامة دي، حاشا لي ما يستاهلش. السلام عليكم حبايبي الكل. mais c'est bon راكم في بزاف، راكم تشوفوني bien. المهم نسمعكم واحد الفيديو باش تفهموا على ما قاعدة نهضر. فاطمة السويد يا اخي عن بالكم عندها مشكل، اخي 20 وهي في الغربة. ça va ça va الحمد لله. البيضنجان خليونا من الهضرة هذيك، خليونا والله وحيد هكا يجيو هنا ينعتوا لي بيضنجان تاع البنان دخلني. ما علينا، مش ال sujet تاعنا هذا اليوم. المهم هي 20 في الغربة وما دارتش الكواغ تاعها، وكان عندها problème مع زليخة، وزليخه فاقت بها مديره عايشه بواحد اوراقي مزورين tout ça. انا خرجت هذيك المرة هضرت على فاطمة سواد، قلت لها c'est vrai انا عندها قلبها مليح tout ça. عايز تكلمني شوية après. Malgré tout ça انا ما نحبش الظلم، c'est pas parce que ما عندهاش الكواغط et tout واحد يتعدى عليها يخرجها من البلاد. انا contre ça، je suis مع الحراقه، parce que انا déjà à la base et tout انا عندي c'est vrai انا عندي بزاف وانا في فرنسا et tout ça fait longtemps، mais انا نفهم الناس اللي ما عندهمش الكواغط et tout، je comprends très bien. Donc حنايا ما نزيدوش على بعضنا، algérienne ولا marocaine ولا tunisienne، ما المهم احنا بكل عرب كيف كيف، ما يهمنيش، ما علينا. المهم واني جيت، المهم زليخة خرجتها في الاسود. مراة عندك شوفي يا فاطمة، عندك 20 عام وانتي غربه، ما درتي كواغطك كيما الناس، ما درتي دار كيما الناس، ما درتي والو كيما الناس. Et en plus زليخة زوزت بيك، خرجتك من فرنسا لهنا، لكن حابة تعرفي la vérité، زوزت بيك خديجة، voilà زليخة ولا زوزت بيك، voilà la vérité. Donc ما قدرتيلهاش ورايحه تتحكي على الاخرين. انا ما فهمتش، نعطيك un exemple. Par exemple ريبيكا علاه تتحكي عليها، انا ما فهمتش. انايا ريبيكا ça fait 2 ans ça قلتي راجل، et après عام الاول خرجتي قلتي مراة، ورحتي حتى كليتي الملح تاعها. انا علاه نكره فاطمة سويد، parce que منافقه وتنافقي بزاف. كيعود عندك مصلحة مع واحد تحبيه، وكيعود ما كانش مصلحة تدوري عليه. وكاينه واحد ال genre تاع النساء كيما انت ما نحبهمش. C'est pourquoi parce que انا تصرالي مشكل مع واحدة، par exemple انا نكون حبيبه مع واحدة، ونقولوا انا والله هي جابت كبول واحد ما عم بالو ب l'histoire هذيك. انتيا كي تعودي ما تهضريش مع هذيك l'amie تاعك، تروحي تفضحيها تقولي جابت كبول. Ça c'est un exemple c'est tout. انتيا مدايره كيما هك، لكن ريبيكا مدايره فيق الثقة ودارت كبالك واحد الحوايج قالتهم لك، وانت علاه تروحي تدوري عليها؟ انا j'ai pas compris علاه ما تقوليش sur le coup، علاه تدوري على الناس. انا نساء le genre كيما هكا ما نحبهمش. الا كان عندي مشكل مع وحده ما نجبدش ال passé تاعها وما نجبدش انا les secrets تاعها اللي دارتهم. ça c'est pas bien. هذا الشيء اللي ما نحبوش فيك يا ربيكا، يا فاطمة تاع ال bordel. bon جاية تهضري دركا. المهم شوفي ريبيكا نحبوها، تكون واش تكون نحبوها، راجل متحول ولا مراة ولا حاجه. و toute façon la preuve jusqu'à maintenant ما جبتو extrait de naissance تاعها بلي راجل، ما جبتو التصويره تاعها كانت في كباري قاعدة تشطح بلي راجل، يعني ما كان والو، راهو خرطي في خرطي غايرين منها c'est tout parce que طلعت c'est tout. نقول لكم واحد الحاجة، واحد كي يطلع قولوا له ربي يزيدك، ربي يزيدك، فهمتي؟ ربي يزيدك يا ريبيكا، وانت يا قولي يا ربي اعطيني، c'est tout. on souhaite le mal à personne. c'est pas parce que انت نقول لك انت بديتي قبل من ريبيكا، عامين قبل من ريبيكا بديتي. pourquoi t'as pas réussi؟ علاه؟ parce que الناس اللي يسمعوك، الناس ام يفهموا، عن بالهم شكون هو الصح وعن بالهم شكون هو ال faux. ريبيكا علاه حبوها الناس؟ parce que تضحك. وها احنا قاعدين، وش هو، واش قالوا، كيف قالوها؟ يا ربي انا ما عرفتش نهضر عربية بزاف. ننظفوا زعما نحيو الخامجين من المجتمع هذا. ما فهمتش انا واش من الخماج نحيو فيه. روحوا نظفوا في الجزائر، نظفوا في الجزائر. ريبيكا زعما تحرض نساء باش يوليو je sais pas quoi. علاه الجزائر مش bordel؟ الجزائر حاشا بنات الفاميله، هاي نساء معمره كباريات وبنات معمره كباريات. علاه au lieu زعما تنحيو الخماج ولا ما شي هو، علاه ما تروحوش تجريو تنحيو، تروحوا تجريو على حقوق الانسان؟ علاه هذوك النساء يخرجوا من الطريق هذوك ويروحوا يعملوا الشيء هذاك؟ mais vous croyez النساء هذوك حابين مساكن يديروا الشيء هذاك؟ تتوصل بهم واحدة عندها امها مريضه، واحدة عندها خوتها خرجت تخدم عليهم، واحدة عندها ولادها. الله غالب يحسن العون، ما كانش حقوق الانسان تاعنا في البلاد تاعنا، وانتم راكم عارفين الشيء هذا وما نلوموا حتى واحد. donc ريبيكا هي اللي قاعدة عايشه في فرنسا، هي اللي جاية تخمج في الجزائر. روحوا جريو على الحقوق تميتك تاع الانسان au lieu تهضروا في الشيء هذا. ما نهضرش عليك، نهضر على الناس اللي voilà à droite à gauche. donc ورده شامالوتي، ورده شامالوتي دير في حياتها normal. نسخة ريبيكا c'est une femme formidable sincère، oui merci. voilà ريبيكا ما عندهاش droite à gauche. المهم c'est pour ça elle a gagné على حسب قلبها، قلبها ابيض. انا نقول لكم الصح، انا ما نعرفهاش personnellement، انا شوية abonnée تاعها c'est tout، وما نقول لكمش الصح. ما تجيبليش القفه ريبيكا ولا حاجة، واحد ما يجيب لي القفه، ما انا عندنا نهضر مع الصح، مع la vérité، la vérité نقولها c'est tout. فاطمة قلبك اكحل وتبقى قلبك اكحل، و c'est pour ça ما عطاكش ربي. ودركا وراد البارح انا قاعدة نشوف، نلقى البارح ما قعدتش، سمحوا لي c'est pour ça ما درتش ال live، قاعدة نشوف دخلت في ورده شارلمانتي، ورده شارلمانتي حبت احد série في رمضان، وشفت هذيك النهار كي مدايره la pub. سمحوا لي نشرب. تعمل série في رمضان et tout، راك تعرفوا ورده تحب تضحك، حنا كل نبغيو الشابة ورده شارمالوتي tout ça، malgré كلاشيت هذيك المرة tout ça على الذهب et tout، كنت تلبسي الذهب بزاف، وعلى راجلها قلت لها c'est pour le buzz et tout ça، باش ديروا le buzz et tout، mais ça reste ما نكرهاش، انا ما عنديش قلبي اكحل وما نكره حتى واحد من اساسه انايا. voilà mais هذه المراة ما عرفتش علاه elle est comme ça، elle est hypocrite، علاه t'es hypocrite comme ça. bon جاية تهضر في ورده راح تعمل la série، et alors تعمل la série ومن بعد شكاين le problème كي تعمل la série؟ واش هو انت واش جاتك انت في الراس تاعك؟ انت غيره منها وورده تلبس الذهب بزاف، ومن بعد واش كاين تلبس؟ واحد عيط ما نقبل حتى واحد parce que نكمل ال live تاعي، après اللي حاب يطلع يطلع كي ندير ال live الثاني. خليوني نهضر parce que y a des lives نطلع ناس، y a des lives ما نطلعش. ما علينا، انا حبيت juste نفهم واش دارت لك ورده شرمالوتي. هاي حاب دير série، ربي يسهل عليها، ربي يعطيها، بالكش تولي ممثلة، بالكش من المغذية تولي ممثلة. قالت لك نا وكاينين يجي من هبه ودبه ولا ممثل يخدم غير اللسان تاعو ويخدم شواربي، ومن بعد واش كاين؟ وانت واش دخلك؟ انت واش دخلك؟ انت تقولي بنت فاميله، وانا عارفه l'histoire تاعك كاملة. انت شوفوا حق ربي اقسم بالله كون جا المصحف انت غاد بلي كون جا المصحف الكريم نحلف لكم باللي عمري اقسم بالله العلي العظيم، وتعرفوني مانيش كذابه، عمري لا دخلت في كباري في الجزائر ولا boîte de nuit في الجزائر، وما نعرفش ورص ولادي، وربي يطير عليا ولادي. ربي يا ربي استر، ما نحلفش كيما هكا، ربي يستر ما نحلفش كيما هكا، mais c'est la vérité. ما نعرفش الكباري في الجزائر كيفاه داير tout court. انا نحترم la famille تاعي في الجزائر malgré عندي ال mentalité كيما هكا، بصح انا في الجزائر كي نروح عند la famille تاعي نقعد في الدار تاعنا، نخرج مع خاوتي ولا نروح العشية نحط الجلابه هذيك نتقاشي ما نلبسوش، خاوتي ما يحوسوش علي ولا حاجة، بصح نحترم. انتيا انا بنت رجاله وانا ما نعرفش هو ما نضحكش انا عليك. انا كي رحتي تقبوها لك ورحتي les cabarets دوري الله يسهل عليك، انا ما نضحكش على الشيء هذاك. وانتيا كيفاه جيتي لبنان هنا ولا ما نعرف وين et tout، كيف عرفتي هذاك الراجل تاعك هذاك اللي داك et tout وين داك يا اخي؟ داك الكباري وليتي تغني وليتي تشطحي tout يخدم بيك et tout ça. واش راح تزيدي تقولي؟ Oui مازال واش راح تقولي للناس زعما؟ واش كلش تاعك في الانترنت، حوسوا مليح دوك تلقاو واش كاين. كانت شطاحه في الكباري وراجلها هو اللي قاعد يخدم عليها ويدي ينكس عليها، جاية درك في ورا ورده شمالوطي تهضر عليها. شوف واش تقول. اسبانيا فيها الحمان اختي، بصح ما تساعدنيش في المعيشة. غادي تلعب في رمضان شارلومان انت واش عليا اش تبغي ديري؟ صافقي لها لك واحد اسمي. المهم هضري. شوفي هنايا obligé تتزوجي، obligé يسلمك خويا فان سيف، يا obligé عليك le mariage. المهم هضرت راك تروحوا clash شارمانوتي فاطمة سويديتو، تشوفوا واش هضرت عليها. وقالوا لها زايدة في 79، قالت لهم non انا نعرفها الهند القديم ومش ما زايدة في 79. يا اختي قولي فاه زايدة وتزيد حتى انت واش دخلك انت فاه زايدة كبيرة ولا صغيرة؟ انا عندي 50 عام يالو. شوفي نقول لك انت قلبك اكحل، c'est pour ça ربي خلاك comme ça خرده. واش قالت؟ قالت انا نحب الشابة دليله خير من ورده. وشو la différence entre ورده ولا الشابة دليله؟ حاجة شابه دليله parce que اجيلها الحاج، c'est pour ça parce que نتوما منافقين وتحبوا النفاق. انا ما نحبش النفاق. انا نعرف حاج مرته ما تغنيش وما يروحش مع les cabarets. انا في بروكسل، شيشة صغا انا كنت فيها، رجاله يحطوا لها لهنا دراهم هنا في العبون تاعها ويحطوا لها في السروال تاعها، وهذاك الحاج هذاك الشيطانه قاعد يتفرج مني ويضحك عجبو الحال. هذا بالنسبة لي انا مش حاج. وقالت لك عندها la classe واش منها classe عندها؟ قالت لك وتعرف تهضر français ومتقفه. فاطمة سويد tu crois la langue française c'est quoi؟ ثقافة انت عندك، انت واحد كي يهضر français عندك انت ثقافة؟ c'est juste une langue c'est tout، c'est pas ثقافة ال français. لكن ما فهمتيش يا بوقوقو، انت عمرك كامل انت في الغربة 20 عام ما درتي لا دار لا دواء لا ولاد لا خرا لا بعمر بوزوله ما عرفتش هو. وتحبوا المنافقين. دليله عجبتك parce que منافقه. ورده قلبها مليح ما تنافقش. ورده عم بالك درك تشوف الواحد تاعك بصح ما عندهاش الوقت، والله ما عم بالك ما عم بالها بيك. قدان واحد يكلاشيها وما خرجتلوش وما هضرتش معاه ما كسرتش راسها خلاص. ريبيكا c'est youtubeuse، ريبيكا عندها live ديروا عليك انتيا يا اخي، عيات غسلتك مليح comme il faut وكاش ما قدرتي لا ما قدرتي. ريبيكا مرا فحل عليك ودرت الدار لبس عليها وهي مزوزه باجلها وهي بكواغطها، وجيتو في عام واحد على حسب واش تقولي انتيا، وانا فهمت كونت هاي لبس عليها parce que علاه؟ parce que عندها قلبها مليح ما عندهاش قلبها اكحل كيما انتيا، parce que انتيا منافقه وقلبك اكحل. c'est pour ça ربي مش حاب يعطيك jusqu'à maintenant، وقاعدة تدوري من بلاد بلاد ولعبتها بنت فاميله وانايا بركة عليك، بركة عليك من انايا. واش الشيطانه على ديك الحاج الشيطانه، الحاج الشيطانه صرالو كيما الحاج الاخضر مول العمارة تعرفوه، او دار واحد المشكل لصوفيا بلامان. اماء دياز عنده مشكل مع صوفيا الاخضر مول العمارة، راح مد 2000 يورو لواحد طفل، وقال له كلاشي صوفيا بلامان. شوفي صوفيا بلامان دارت له واحد ال clash هذيك النهار، وعيطت له في التليفون قدام الناس الكل وقالت له اهضر معايا، اهضر معاها et tout. كي جات تبدا له تجبد له في الموضوع coupa عليها. C'est que c'est vrai، صوفيا ما تكذبش، ماهيش منافقه، انا نعرفها صوفيا ماهيش منافقه، تقول la vérité. انا خاطيني السياسة وخاطيني هذاك الشيء كل، هذيك c'est pas mon problème. انا je suis youtubeuse، نخرج ندير des lives تاعي tranquille، ساعة نضحك، ساعة نشطح، ساعة نحكي des histoires، c'est tout. Mais خاطيني هذاك الشيء كل. Mais de temps en temps الناس يطلعوها لي حتى لهنا، je supporte pas المنافقين. هاي قالت لكم شابه دليله هذيك المرة خرجت وقالت لكم par exemple، قالت لكم شابه دليله عن قريب تحبس الغناء. كش ما حبست الغناء؟ ها est-ce que قولوا لي est-ce que الشابة دليله حبست الغناء؟ ما حبستش الغناء، تتمسخر بكم، منافقه، c'est tout، tout court منافقه. خرجت شابه دليله باش دير la pub la boucherie هذيك اللي حاله اجلها هذيك، باش دير la pub هذيك اللي حللها la boucherie اللي حلها اجلها tout court. والله الله اعلم يا ربي لكان ماش في العواشر هذه في رمضان هذه لكان ما باع لكمش كلاب ولا الدواب ولا الحلال، فالله اعلم. Parce que du moment واحد حاج بيت ربي ويخلي مرته تروح للبار، ها البار شو سيكس كساف ديغ، شو سيكس كساف ديغ كباري كباري. انا كباري بالنسبة لي c'est rien du tout، parce que انا ما حجيتش، انا مانيش قايله راني نصلي ولا قايله je sais pas quoi، انا ما نقول والو على روحي، انا خارج ربي عرياني يكسيني. انا ديك النهار حبيت نشرب رحت شربت، بصح ما نافقش الناس وما نافقش les fans تاعي. اهلا شوية زكي ميرسي. من هاي وكمية لوزي من الفوق، انا نقول فيها قدام ربي وعباده، انا النفاق ما تلقاوش عندي. ما حبسوش، راحوا يديروا la pub تاعهم. وكي قالت هذيك المرة عليا خرجت parce que انا قبل خرجت بالبيره، c'est pour ça صرات المشكل هذه بين دليله. قالت انا ما بديتش كيما هكا وحنا ما عرفنا في الصحة وما نعرفش هو، وبدات l'histoire كيما هك بيناتنا على جال البيره هذيك. هي نسات على روحها واش تعمل في مارسي، c'est pour ça انا قلت واش كاين كلش هكا، واش كنتي ديري واش كنتي ديري واش كنتي ديري، و l'histoire بدات من هنايا. كون ما هضرتش عليه انا ما هضرتش عليها خلاص tout court. Après واش قالت؟ قالت انا ما عنديش فيسبوك ومش انا اللي سبيت الناس. كذابه. وهذيك النهار كي داروا لك مليون تاع suivis تاع فيسبوك، شكون يخرج دارت هكا زعما الناس merci pour المليون؟ انا اللي خرجت درتها، انت اللي خرجتي درتيها، و la photo تاعك بال cœur. يعني انت كذابه، عندك فيسبوك وتقولي ما عنديش فيسبوك. تشوفوا نتوما، مش نتوما les fans تاعي، نهضر على الناس هذوما، نهضر على الناس هذوما المنافقين. انا مش كذابه وما نافقش ونا منافقين. انا ورده شارمانوتي نحبها، ريبيكا نحبها parce que مش منافقين وقلبي مليح. فاطمة سويد قلبك كحل وتبقاي كيما هك، تبقاي كيما هك. واش حنقول لك، 20 عام وما خدمتيش كواغطك، وانا بنت فاميله وانا ما نحبش نعطيها لاي واحد. واش اللي ما تحبيش تعطيها لاي واحد؟ Tu vas me dire يعني عطيتيها في البلاد كي كنتي ماكش متقوبه، وهنا زعما ما تعطيهاش، تبقاي كيما كاك، دوري كيما كاك، rien du tout pour rien du tout. Au moins الناس كي عطاوها لهنا يخدموا الكواغط تاعهم. تي واحد ما حب يعبى بيك، وانا زينة وانا نعرف نلبس وانا la mode جات من عندي. انت واش من زين عندك؟ واش من la mode اللي تعرفي لها نتيا؟ واش كيكش من نهار شفتك بلبس الله الله، وانا نعرف la mode وانا نعرف ماشي هو، وانا نروح لبلادي وعندي في. انت واش عندك في بلادك؟ وجا عندك في بلادك روحتي ça fait longtemps. وشكون يهضر معاك في بلادك؟ شكون خالتك؟ واحد ما يهضر معاك في بلادك، عندك غير خوك هذا تاع باري هذا اللي تهضري معاه، c'est tout. انت تروحي تماك خالتك بالك يقتلوك ولا الله اعلم واش يديروا فيك. تاع بالك دايرتها قليله، كم دايرتها حتى لهنا. انا مقارينا زوج مرات ما درتش انا الشيء اللي درتيه انتيا. J'ai rien fait يعني quand par rapport à toi j'ai rien fait. المهم نقول لك واحد الحاجة، انا جيت بكري عندي 33 ans en France، d'accord، وانا عندي ال mentalité تاع هنا. يعني كبرت لهنا. انا c'est pas que ما نحبش ال pays تاعي، نحب ال pays تاعي، بصح انا si نرجع لل pays تاعي je me perds، ما عنديش ال repère تاعي، ما نقدرش نعيش في ال pays تاعي، c'est impossible. انا ça y est, c'est fini. وانا علاه راجعه لل pays تاعي؟ انا ولادي زايدين هنا وعايشين هنا، كيف انا نروح نعيش في ال pays تاعي ولادي نخليهم لهنايا؟ وانت يا ça va pas في الراس تاعك ou quoi؟ انا كون كبرت كون بقيت في البلاد et tout, c'est bon, mais انا c'est bon، انا ça fait longtemps وانا هنا، علاه رايحة البلاد انايا؟ انا بلادي نبغيها، c'est pas que ما نبغيهاش، بصح عندي mentalité اخرى، ما عنديش mentalité تاع البلاد. La preuve، عندي 10 سنين انا ما هودش البلاد، ما عنديش mentalité تاع البلاد وما نقدرش نعيش في البلاد. 10 سنين ما روحش بلادي et ça me manque pas، نقول لكم la vérité. نقول لك روح روح ضرب لك دوره، روح روح ضرب لك دوره، روح روح صامت هذا اللي غاع البلاد. انت كون عمل كون كنتي فرنسا لهنايا هاك تجي تجري، روح روح. جي ديما واحد يصمت المعماع لهنايا، هادي في ال live تاعي على ما تجي بلاد. نادية نموسة mort de rire تاع عطية عطية، كاينين غير اللي يجيو هنايا باش يهضرو n'importe quoi. Si je te saoule, franchement, si je te saoule, pourquoi tu rentres dans mon live؟ علاه تدخل في ال live تاعي؟ علاه انايا جيت حاولتك قلت لك ارواح s'il te plaît تدخل ال live تاعي؟ اخي عندك بزاف تاع abonnés، عندك des autres، انا ما تروحش عندهم، علاه تجي عندي انا pour que je te saoule؟ هاي علاه تسمعني؟ قولي علاه تسمعني؟ ها تجي تكحل عليا ومن بعد تقولي je te saoule. روح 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 اضرب لك دوره، روح روح ضرب لك كش ما تلقى، ضرب لك دوره juste à côté de la maison، كش ما تلقى مصريفه تاع بها رمضان. روح روح parce que si كنتي رجله vraiment ما تهضرش كيما هكا. نريدك ننظفوا الجزاير، ايه ننظفوا الخماج، انت واحد ما تاع النظافة. اكي نجي نهضروا vraiment، ريبيكا واش دارت لك؟ تحرض في البنات وننظفوا الفساد، ننظفوا الفساد اللي كاين في الجزائر، ها حاشا بنات الفاميله، حاشا ولاد الفاميله، نظفوا هذاك الشيخ ناني والشيخ ماميد والشيوخه بزاف، مع احترامي ليهم يعني مش نهضر فيهم والله حاجة. هيا دوك نهضرو autrement. كاينين ناس يزيدوا ب deux sexes، ها deux sexes، يعني هذه حاجة من عند ربي، عندهم مقبض وعندهم مهبل، هذه مخلوقه من عند ربي هذه. donc كاين انسان يشوف في ال corps تاعو، في الجسم تاعو، في الراس تاعو، يشوف باللي هو راجل، donc ينحي المهبل تاعو ويبقى القبيض تاعو. وكاينه وحده تحس روحها في ال corps تاعها اي مراة، في العقل تاعها مراة كلش، تنحي القبيض تاعها وتبقى بالمهبل. donc هذا الشيء خلقه ربي، يعني ما خلقوش العبد. si واحد يتحول par exemple وراه المشكل يحكم زوز، كيفاه يدير بزوز؟ فهموني نتوما، فهموا لي كيفاه واحد عنده deux sexes كيفاه يتزوج، كيفاه يدير حياته، هاي كيفاه. انا شفت des films، شفت des films، شفت انا ما نعرفش انايا، شفت كيفاه مراة عندها قبيض وعندها مهبل، كيفاه دير هادي؟ هاي فهموها لي كيفاه تزوج وكيفاه دير حياتها، كيفاه هادي تولي يوليو في 4 5 6 مع بعضهم ولا كيفاه؟ حابين تطلعوا حتى نحي ال live هذا ودوك نطلعكم ونهضروا في هضره اخرى. هاي bisous، ciao، دوك نجي، bisous. لا لا. Je sais pas qu'est-ce qu'il a، التليفون تاعي، التليفون تاعي il déconne.